شرحت فيديو قبل كده قلت فيه 5 مجالات مطلوبين في سوق العمل، لكن في ناس قالوا لي هنقدر ندخل ازاي نشتغل؟ ده الدنيا زحمه موت في المواقع. جبت لكم مواقع بديله فيها باب رزق حلو قوي، هنشوفها مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدأ النهاردة نشرح حاجة مهمة جدا. هنشرح النهاردة مواقع بديلة لمواقع. يعني ايه الكلام ده؟ انا كنت شرحت قبل كده موقع مثلا زي اب وورك ده، قلت يا جماعة الموقع ده ممتاز وفي شغل وي الى اخره. تمام، الكلام ده حقيقي. وشرحت موقع تاني فافير، وشرحت موقع خمسات. وخمسات قلنا ان هو ما بيزيدش، مثلا الناس بتشتغل على $5 والكلام ده كله. حلو كلام. وقلنا كمان على فافير ده ان في شغل كتير جدا وبدأت ناس تنزل عليه كتير، بس العدد هنا كبير قوي. يعني العدد على الموقع ده والعدد على الموقع ده عدد كبير، التنافس فيه عالي جدا. ازاي حد مبتدئ ممكن يدخل؟ هي دي المشكله اللي ناس كتيره بعتوا لي على الخاص قالوا لي ازاي نقدر نبدا مع الناس الجبابره دول، هنعمل معاهم ايه؟ دي ناس يعني جديده يعني، وناس بقى عندها خبره وناس عندها شغل كتير والكلام ده. كان لازم نوجد ايه؟ مواقع بديله. اول موقع هنتكلم عليه النهارده موقع ليجيت.com. ليجيت.com هنا لما بنبدا ندخل فيه، انا بكتب كل حاجه قصاد كده في جوجل عشان اللي عايز يبدا مثلا يكتبها ما يتوهش هو بيكتب ايه، ما يقعدش اختار طب من ايه ولا من ايه من الاختيارات، لا هو بيديها لك اول واحده ليجيت.com. بتبدا تدخل هنا على الموقع ده بيكون بديل لموقع فافير. تمام، ليه بديل؟ ليه بتدخل انت هنا بتعرض بتلاقي منافسه هنا قليله، مش المنافسه هنا كبيره زي اللي هناك، وتلاقي ناس عارضه باسعار ايه يعني، وعندهم سابقه شغل عاليه والكلام ده. الموقع ده لسه على البدايه كده، وناس كتيره جدا عارفاه وبتقصده على شغل عشان ده يكون خليفه فافير في يوم من الايام. في موقع تاني برضو مهم جدا، الموقع ده اسمه ايه؟ كونتيرا. انا بكتب قصادكم زي ما انتم شايفين كده عشان كل واحد يبقى عارف لما يكتب مثلا كونتيرا مثلا هيظهر له كونتيرا.com يبدا يدخل. بتبدا تدخل هنا وبتبدا تسجل، طبعا كلكم بقيتوا خبراء في الموضوع ده، وبتبدا تدخل وتبدا تشتغل، ويبدا يسالك هنا انت اندبندنت يعني انت مستقل ولا هتكون مثلا موظف، يعني هتكون هتشتغل يعني هتكون بائع ولا مشتري. هتدخل تشوف بنفسك الكلام ده كله زي ما انا ما دخلت وشفت. في موقع كمان مهم جدا للناس اللي شغاله على موضوع السيو اسمه فيتد. فيتد دي طبعا فيتد لما تدوس عليه برضه هتدخل هنا هتلاقي ان الناس اللي شغاله على ايه؟ الناس اللي شغاله على السيو. تمام، السيو ده مهم جدا اللي احنا قلنا عليه قبل كده، السيرش اوبتمايزيشن انجن. تمام، السيو ده اللي هو يعني ايه؟ بيتحط في الوصف كلمات مفتاحيه معينه، بتختار كلمات في التاجز، بتختار كلمات كمان في العنوان. الكلام ده كله لما نيجي نشرح الكلام ده بنتكلم ان في حد هنا بيستعين بحد يقدر يخلص الموضوع ده عشان الفيديو بتاعه يبدا يعلى في مواقع البحث. كنا بندخل في مواقع تانية كتير جدا، تمام، اللي احنا كنا ذكرناها في الفيديو القديم اللي انا عامله بتاع ال5 مجالات ربحيه، وكنا بنبدا ندخل نشوف الكلام ده. طبعا عايز اذكركم بحاجه مهمه جدا، والحاجه دي ان مهم قوي ان يكون عندك مجال معين بتشتغل فيه، والترجمه عليها طلب عالي جدا دلوقتي، وفي ناس متوظفه في مواقع بمرتب، بس طبعا المواقع دي عليها شغل كتير جدا وحاجات زي كده. بس اكتر حاجه هعيدها لكم زي ما قلت لكم قبل كده، تمام، هو الماركتنج اللي هو التسويق عليه طلب عالي جدا جدا، وجايز مثلا ما يحتاجش في موقع، ما يحتاجش في حاجه، يقول لك لا سواء لي شغل انا بثق فيه، يعني واحد ليه سمعه كده في شغل يبدا يشتغل فيها. ده بالنسبه للتسويق للناس اللي عايزه تعمل ايه؟ شغل والكلام ده كله. طيب في حاجه مهمه جدا الجرافيكس، بس الجرافيك هنا عشان انواعه كتير جدا وشغله كتير، وفي مشكله الجرافيك بقى برضو يعني لازم ايه قبل ما حد ياخد فيه ويتعلمه لازم تعرفه ان الجرافيك محتاج امكانيات عاليه جدا. يعني انا اذكر واحد صاحبي جاب كارت من اكتر من مثلا، وكنا امتى كنا في الجامعه من 15 سنه ولا حاجه، كان جايب كارت بكام؟ ب 10000 جنيه. تمام، ده من 15 سنه، ما اعرفش دلوقتي بقى بكام يعني. طبعا يعني انا جايب كارت يعني ب 6000 جنيه وبقول ان انا جايب ده، كمان جايبه ايام الرخص، ما اعرفش دلوقتي بقى بكام. فعايز اقول لكم على حاجه مهمه جدا، ان الجرافيكس بالذات يعني بتحتاج امكانيات عاليه، فما اعرفش حد يقدر يقرب له يشتغل لو كان حد امكانيات وكمان حابب الشغلانه دي، ولازم تكون حابب الشغلانه دي. ودي النقطه اللي عايز اتنقل اليها واسيب موضوع الجرافيك ده على جنب كده، ولك لازم تكون حابب اللي هتعمله، ما تشوفش ايه اللي شغال وتجري عليه. الكلام ده المبدا ده
فلان عامل سنترال تعال نعمل كلنا سنترال. الموضوع ده مش مظبوط وما بيجيبش، يعني مش هيخليك تعرف تصبر مع اول مشكله تحصل لك. لا لازم تشوف ايه الموضوع، لان في ناس بتعمل تعليق صوتي بتكسب منه، في ناس بتعمل شغل بسيط قوي وبتكسب منه، في ناس بتعمل شغل على اي باي، وعلى فكره دي حاجه مختفيه كده على جنب ما حدش واخد باله منها، وتجيب رزق باب رزق حلو قوي قوي برضو. دي حاجه مهمه جدا. لو عايز تعرف المواقع، شغل مواقع حلو بس عايز ناس معينه تعرف تتعامل معاها. في شغل كتير جدا مفتوح. في واحد يقول لي طب انا ما اعرفش ايه الشغل المطلوب. سهله مش صعبه، بتدخل على المواقع اللي هي مثلا زي فايفر مثلا وابورك والكلام ده، بتبدا تشوف هنا الناس بتعرض ايه في المجالات بتاعتهم. المجالات هنا عباره عن ايه؟ هتلاقي مجالات ما جاتش على بالك قبل كده، هتلاقي مجال منهم انت بتحبه شاطر فيه قوي بس انت ما تعرفش ان هو مطلوب. طب مش عاجبك الموضوع ده، ما تحاول تبص على مواقع تانية، ما تقيدش نفسك باللي انا بقوله بس. انت يا صاحبي بص ودور وشوف. تعال نتنقل على حاجه تانية مهمه. النقطه اللي هنتنقل لها دلوقتي موضوع اللغه. هل لازم انت تكون عارف لغه عشان تتعامل مثلا في موقع مثلا زي فايفر او اب وورك او الكلام ده كله، او موقع خمسات؟ هو ما هوش لازم قوي، لان هو مطلوب خدمه انت هتعملها يا صاحبي، بس اللغه بصراحه بتنصفك في حاجات تانية كتير جدا مهمه قوي قوي قوي. لان في ناس انا شفتهم الشغل دوت، ناس اجانب من بره عايزين يتعلموا العربي، العربي العامي اللي هو احنا تمام في مصر. يعمل ايه؟ لازم يدخل معايا مقابل مثلا $5 في الساعه، $10 في الساعه، 12، كل واحد حسب ما بيقيم نفسه والشغل بتاعه. لازم يكون بيتكلموا عربي عامي زي ما هو عايز، مش لغه عربيه. لا في ناس بتختار لغه عربيه، في ناس عايزه كل واحد لاختياره، ما فيهاش ايه ثوابت الموضوع دوت. حلو، بس في البدايه لازم تتفاهم معاه بالانجليزي، تتكلموا مع بعض. هتقول له هتبدا لما تيجي تقول له مثلا ايه، خد بالك مثلا من اللغه وانت بتنطق اعمل كذا، لازم تشرحها له تقولها له بالانجليزي عشان يفهم انت عايز تقول ايه. ما هو لسه بيتعلم عربي، فالانجليزي هنا ينصفك. طب لو كان من المانيا يبقى عايز الماني، لو كان من ايطاليا يبقى هنا اللغه برضو بتساعد في الموضوع ده قوي قوي قوي. واحد يقول لي طب ما انا لو معايا لغه مثلا اشتغل مع في شركات بتعمل كول سنتر وحاجات زي كده، كنت عامل عليها فيديو تمام وهتشوفوها في الاي دلوقتي. كول سنتر ده مهم جدا، وكان من بيت وبتاخد 8000 و10000. دي حقيقه، بتبدا من 8 وبتبدا من 10 وبتتطور لاعلى من كده، بتوصل لمبالغ عاليه جدا للناس اللي بتعرف لغه من وانت قاعد في البيت، شغال 6 ساعات في اليوم وليها شغل حلو قوي. اول مره بتتعاقد في الشركه وبعد كده خلاص ما بتروحش تاني وحاجات. كل الكلام ده موجود بس عايز لغه. الناس اللي شغاله بالعربي في حاجه زي كول سنتر ده بصراحه يعني مرتبات يعني نازله خالص، يعني ما بتبدا من 3 و4 وحاجات زي كده. الموضوع ما اعرفش الموضوع ده يخدم مع الناس ولا لا تمام، بس ممكن يخدم لو طلبه جامعه وحاجه زي كده. طيب بالنسبه للناس اللي هي مثلا عايزه تتعلم لغه عشان هي بتترجم او الكلام ده، لازم انت تكون في الترجمه كويس جدا. لازم تعمل تستات لنفسك عن طريق بعض المواقع هي اللي بتخدم عليك في الموضوع ده. هنتنقل على نقطه اخيره قبل ما ننهي الفيديو. موقع زي فافير ده لازم ياخد منك نسبه على الشغل بتاعك، لانه مش فاتح الشغل عنده على الموقع مجانا، ده عنده موظفين وعنده شغل، ده ابلكيشن ولازم طبعا بتدفع فيه، هو او اي مواقع تانية او هو مثلا اي تطبيقات تانية. حلو الكلام. لكن عندك مثلا كونترا مثلا ده ما بياخدش منك مثلا رسوم، ما بياخدش منك حاجه، بتشتغل بتكسب بس وحاجات زي كده. طبعا ده لسه في البدايه نلحق الموضوع قبل ما يحط عليه نسب بقى وعموله بعد ما يتشير ويشتغل والكلام ده كله. خلي بالكم الموضوع ده مهم جدا. وخلي بالكم كمان ان الشغل هنا على فيديو مثلا وانت بتشتغل على السيو كمان في شغل معاه موجود هنا جواه مهم جدا، لسه معلن عنه فتره، هو شغل الماركتنج اللي هو التسويق. بيساعد قوي في الشغل ده، لان شغل السيو ده اصلا بيساعد جدا جدا في التسويق وفي حاجات تانية كتير، لان انت بتسوق منتجات وبتسوق مثلا مقالات، بتسوق لفيديوهات لاي حاجه عن طريق حاجه زي كده. لو اي حد ليه اي تعليق او ليه اي مثلا استفسار او حاجه ممكن تكتب له كومنت وان شاء الله هرد عليه. كل سنه وانتم طيبين وشكرا لكم، ما تنسوش اللايك، وشكرا لكم وربنا يوفقكم.